هنبدأ الجزء العملي بتاعنا بقى بالسويتشات سويتشنج. تمام. هتلاقوا على النت في مهندسين بادئين بالراوترات الاول وبعد كده ايه بالسويتشات، يعني جزء الراوتنج الاول وبعد كده جزء السويتشنج. بس انا عن نفسي شايف ان الاسهل ان احنا نبدأ بالسويتشنج. تمام. زائد ان انت يفضل ان انت تتعلم توصل شبكة داخلية الاول قبل ما تتعلم توصل شبكة ما بين الفروع او ما بين البرانشز الموجودة عندك على الويب. فعشان كده الافضل ان انت تشتغل سويتشنج الاول وبعد كده راوتنج. تمام. اول حاجة عندنا ايه هي السويتش تايب، انواع السويتشات. انا عندي السويتش 3 انواع. تمام. سويتش طيب، اول حد عندنا اللي هو اللاير 2 سويتش، واللاير 2 سويتش ده اللي عندنا في كورس CCNA. تمام. وده سويتش بيتعامل مع الماك ادرس فقط، يعني لما يجيله اي رساله بيبص فيها على الماك ادرس وبيبدا يوجه الرساله بتاعتنا. فنوع السويتش اللي هيتعامل معاه CCNA اللي هو اللاير 2 سويتش، وده ايه بيتعامل مع الماك ادرس. في بقى نوع تاني اسمه لاير 3 سويتش، وده بيتعامل مع الماك وكمان مع الاي بي. تمام. طالما بيتعامل مع الماك يبقى اسمه سويتش، وطالما بيتعامل مع الاي بي يبقى اسمه راوتر. يبقى كأن اللاير 3 سويتش ده سويتش وراوتر في جهاز واحد. تمام. اما بقى النوع الثالث اللي هو ايه مالتي لاير سويتش. المالتي لاير سويتش ده بيتعامل مع الماك ومع الاي بي ومع البورت نمبر. تمام. يعني بيتعامل مع لاير 2 ولاير 3 ولاير 4، بيتعامل مع الماك والاي بي والبورت نمبر. طالما بيتعامل مع الماك يبقى اسمه سويتش، وبيتعامل مع الاي بي يبقى اسمه راوتر، وبيتعامل مع البورت نمبر يبقى اسمه فاير وول. يبقى سويتش وراوتر وفاير وول في نفس الوقت. ده احيانا كمان ما بيكتفيش باللاير الرابعه اللي هي ترانسبورت لاير، احيانا كمان بيطلع لللاير السابعه. اللاير السابعه اللي هي مين؟ الابلكيشن لاير. الابلكيشن لاير. طيب لو بيحدد لي نوع الابلكيشن او البرنامج اللي هنتعامل بيه، يبقى في الحالة دي يبقى اسمه ايه؟ بروكسي. في عندنا نوع متطور من انواع الفاير وول اسمه بروكسي فاير وول. البروكسي فاير وول ده بيتعامل مع الابلكيشن لاير. يعني ايه يتعامل مع الابلكيشن لاير؟ انت دلوقتي لو في الفاير وول عايز تمنع الداونلود بتقفل البورت 2021 اللي هما بتوع الاف تي بي. عايز تمنع البراوزنج بتقفل البورت 80 اللي هي ال HTTP. لا انا ممكن اعمل ايه بقى؟ اجي اقول نمنع الداونلود بس لملفات ال MP3 بس، يبقى دي الابلكيشن لاير. نمنع البراوزنج بس الايه؟ للفيديوهات بس. نمنع البراوزنج للجيمز اللي على الفيسبوك بس، لكن موقع الفيسبوك ذات نفسه ما يتقفلش. يبقى انت كده بتتعامل في الابلكيشن لاير. فاللي يتعامل في الابلكيشن لاير ده اسمه ايه؟ بروكسي. تمام. يبقى ده القصه اللي عندنا، ان احنا عندنا لاير 2 سويتش ده اللي هيتعامل معانا في CCNA، ده بيتعامل مع الماك ادرس فقط. اما بقى لاير 3 سويتش بيتعامل مع الماك والاي بي، ده بيكون سويتش وراوتر في نفس الوقت، وده في CCNB. اما بقى المالتي لاير سويتش ده بيتعامل مع الماك والاي بي والبورت نمبر، واحيانا كمان يتعامل مع الابلكيشن لاير، يعني يوصل لاير 7 كمان، بنسميه مالتي لاير سويتش. تمام. لو شغال مع الماك والاي بي والبورت نمبر يبقى سويتش وراوتر وفاير وول، ولو وصل للابلكيشن لاير بنسميه كمان بروكسي. تمام. ده برضو في CCNB. لكن اللي عندنا في CCNA
اللي هو السويتش اللاير 2 بتاعنا بس. تمام. بعد كده بدأ يكلمك ان السويتشات ممكن تبقى ايه، ليها عدد كتير من الانترفيس او عدد كبير من الانترفيس. ممكن تلاقيها 24 بورت، 48 بورت، ممكن يعدي ال1000 بورت لو هو زي السويتش الكبير اللي تحت ده اللي احنا بنسميه مودولار سويتش. تمام. طيب الديزاين بقى اللي احنا هنشتغل بيه في الشركة بتاعتنا، احنا لما خدنا التوبولوجيز اتفقنا ان انا عندي احسن توبولوجي اللي هي الستار توبولوجي باستخدام سويتش، وقلنا لو عندي بقى كذا قسم هربطهم ببعض بنشتغل بالهيراركيكال ستار او الستار ستار. فده الديزاين اللي احنا هنشتغل بيه داخل اللان بتاعتنا. تمام. الهيراركيكال نتورك موديل ده بنسميه الفيزيكال ديزاين بتاعنا في الشركات. يعني تخيل ان انت عندك شركة فيها قسم الاي تي، قسم السيلز، قسم الاتش ار، عايزين نوصلهم مع بعض في شبكة. هنعمل ايه بقى؟ تعالوا نشوف. الفيزيكال ديزاين. تمام. قال لك دلوقتي لو عندك 3 اقسام اي تي وسيلز واتش ار، هتحط في كل قسم سويتش. ده سويتش في قسم الاي تي، ده سويتش في قسم السيلز، ده سويتش في قسم الاتش ار. السويتشات دي بقى هتوصل بيها ايه؟ الاند ديفايسز. اند ديفايسز زي ايه؟ زي كمبيوتر بي سي، زي برينتر طبعا، زي تليفون اي بي فون، وهكذا. برضه كل قسم توصل بيه اجهزه الكمبيوتر اللي في القسم، والطبعات اللي في القسم، والاي بي فون اللي موجودين في القسم، فيبقى حاجه زي دي. تمام. وبعدين هتجمع بقى السويتشات دهيا على سويتش كبير كده، هو اللي هيجمع السويتشات دي مع بعض. حلو. بعد كده هطلع بقى السويتشات دي على الراوتر اللي هيخرجني بره الشبكه بتاعتي، سواء هيوديني للفروع التانية او ايه، هيخليني اطلع انترنت. السويتشات اللي متصله بالاجهزه مباشره ده او بالاند ديفايسز بنسميها اكسس لاير. الاكسس لاير بحط فيها سويتشات، يفضل يكون السويتشات دي المتوفر فيها ليها بورتات كتير، ليها انترفيسز كتير على اساس تقدر توصل اكثر عدد من الاجهزه. تمام. الاكسس لاير سويتشز ممكن نستخدم فيها سويتشات زي 2950 او 2960 او 2960. تمام. بعد كده هنطلع بقى للسويتش اللي بعد كده، السويتش اللي هيجمع الناس دي بنسميها distribution layer. الديستريبيوشن لاير دي بقى اللي بنحط فيها السويتشات بتاعتنا في الشبكه. تمام. والديستريبيوشن لاير دي بنحط فيها سويتشات ما يفضلش يكون عدد البورتات بتاعتها كتير، عدد البورتات قليل. يعني ايه؟ دي مثلا سويتش متصل بثلاث اقسام نازل منه 3 كابلات. تمام. 10 اقسام 10 بورتات، يعني مش كتير. بس يفضل ان السويتشات دي اللي بيميزها تكون سرعتها عاليه. تمام. السرعه بتاعه البورتات عاليه. يعني مثلا لو الانترفيسز اللي عند الاجهزه فاست، تمام، يبقى الانترفيسز اللي عند السويتشات الديستريبيوشن جيجا. لو الانترفيسز اللي عند الاجهزه جيجا، يبقى الانترفيسز اللي عند السويتشات ديستريبيوشن 10 جيجا، وهكذا. يعني يفضل يكون عندي سرعات عاليه، لان ده يعتبر الباك بون بتاع الشركه بتاعتي، العمود الفقري بتاع الشركه بتاعتي. تمام. يعني تخيل الجهاز بي سي 1 والجهاز بي سي 2، ده متصل بفاست 0 على 1 وده متصل بفاست 0 على 2.
ده باعت رسالة بسرعة 100 ميجا، وبي سي 2 باعت رسالة بسرعة 100 ميجا. هيجوا الرسالتين دول يروحوا للبورت اللي طالعة للديستريبيوشن سويتش. لو البورت اللي طالعة للديستريبيوشن سويتش كانت فاست 0/5 مثلا سرعتها 100، طب انا جاي لي رسالة سرعتها 100 ورسالة سرعتها 100، يعني 200، وانت عندك هنا الباندويتس كام؟ 100. هتقسم بقى السرعة كل واحدة تاخد 50، ولا واحدة تستنى التانية؟ واحدة تستنى التانية، مش هنقلل سرعتهم. فهتلاقي ال 100 ميجا الاولانية فيرست ان فيرست اوت بتاعت بي سي 1 اللي وصلت الاول هي اللي هتعدي الاول، جت بقى بعدها بتاعت بي سي 2 تستنى شوية وتمشي بعدها، فكده حصل ديلي في الشبكة. زي كده لما يكون عندك طريق حارة وطريق حارة اتضموا في طريق حارة واحدة، ايه اللي هيحصل؟ العربيات هتستنى بعضها، ما ينفعش في طريق حارة واحدة عربيتين تمشي جنب بعض. لكن بقى تخيل ان الانترفيس هنا جيجا 0/1 وهنا جيجا 0/1، ايه اللي حصل بقى؟ جت هنا سرعة 100 وهنا سرعة 100 يبقى 200، يمشوا مع بعض يوصلوا هنا سرعة 1000 بقى، فيمشوا هما الاتنين جنب بعض. لانك ايه؟ جاي لك رسالة بسرعة 100 ورسالة بسرعة 100، فبالتالي عايز باندويتس 200 عشان يخرجوا من السويتش بتاع الاي تي يروحوا للسويتش الديستريبيوشن، فانت اديتهم باندويتس 1000. فعشان كده يفضل ان الباندويتس بتاعنا يكون ايه؟ عالي في السويتشات الديستريبيوشن. تمام؟ زي مثال العربيات اشرحه لكم تاني. ده كده اهو، وهنا وهنا وهنا. عندك هنا عربية ماشية في الطريق ده اهي بسرعة 60 مثلا، وعربية ماشية في الطريق ده بسرعة 60. جم بقى هنا لقوا طريق حارة واحدة، ما ينفعش هما الاتنين ايه؟ يمشوا جنب بعض. فايه اللي حصل؟ العربية الأولانية دي مثلا جت الأول فراحت ماشية كده، دي العربية الأولانية، والعربية دي استنتها وراحت ماشية كده ورا، يبقى كده حصل ايه؟ ديلي. لكن كان الوضع يبقى أحسن ايه؟ لو الطريق ده اهو مش حارة واحدة بقى، لا ده كذا حارة كده اهو. فبالتالي لما كانت العربية دي رقم 2 جت ما تمشيش بقى هنا، لا تمشي هنا. فكده العربيتين مشيوا جنب بعض مفيش مشكلة. فعشان كده يقول لك السويتش اللي في الديستريبيوشن يفضل يكون ايه؟ سريع، عشان ما يحصلش ديلي، ما يحصلش تأخير في الشبكة بتاعتي. فنستخدم بقى سويتشات زي فئة 3500 و4500 و6500. السويتشات دي كلها سريعة مثلا. تمام؟ نيجي بقى هنا عند الراوتر. الراوتر ده بقى اللي هيطلعني على شبكة الانترنت او يوديني للفروع التانية عن طريق خدمة الوان. فالراوتر ده بنسميه ايه؟ الكور. ممكن نستخدم فيه راوترات فئة 2800 2900. تمام؟ فده كده الديزاين عندنا. يبقى احنا دلوقتي عندنا الشبكة 3 مستويات: access، distribution، وكو. دي مبنية على الديزاين بتاع الهيراركيكال ستار او الستار ستار. لما باجي في اي شركة بصمم التصميم ده، باجي الاول في كل قسم اروح حاطط سويتش اكسس. سويتش الاكسس ده يجمع لي الاند ديفايسز مع بعضها اللي موجودين في القسم ده، وبعدين اروح مجمع السويتشات الاكسس مع سويتش ديستريبيوشن، وبعد كده اطلع السويتش الديستريبيوشن بقى على راوتر كور هو اللي هيخرجني بره الشبكه بتاعتي. ده ديزاين اللان عندنا. فيها صعوبه؟
طيب يبقى كده اهو الاند ديفايسز، تليفون بقى، جهاز كمبيوتر، برينتر، حطيتهم على سويتشات الاكسس. بعد كده طلعت للسويتشات الديستريبيوشن. بعد كده طلعت المين للراوتر. دي الاكسس ديستريبيوشن حاجة بالمنظر ده. لو عندها شركة زي دي تمام، بحط في كل قسم من اقسام الشركة زي ما اتفقنا سويتش ايه اكسس عشان نجمع الايه الاقسام دي مع بعضها. يعني لو ده مثلا الديزاين بتاع الشركة، ده قسم الاي تي، قسم السيلز، قسم الاتش ار. تمام، بحط هنا سويتش اكسس نجمع الاند ديفايسز اللي فيه، وهنا سويتش اكسس، وهنا سويتش اكسس. جميل. وبعدين باجي بقى السويتشات الديستريبيوشن او السويتش الديستريبيوشن بيتحط فين؟ بيبقى عندنا في الشركة حاجة اسمها كنترول روم، غرفة التحكم، او بنقول عليها داتا سنتر. داتا سنتر بنحط في الكنترول روم او داتا سنتر دولاب زي ده، بنسميه ايه الدولاب ده؟ راك، او بنسميه كابينة. يعني هو كده راك، الكابينة بتبقى باب بيتقفل ويتفتح. ماشي. فنحط بقى في الراك ده السويتش مين؟ الديستريبيوشن. حلو اهو، ده كده الراك عندنا حطيت فيه ايه؟ الديستريبيوشن سويتش. لكن السويتشات اللي في الاقسام اللي هي الاكسس سويتش. وكمان بتحط في الراك ده الراوترات اللي هي هيطلع الناس بره، الراوتر بتاعنا. تمام. وبرضه بتحط في الكنترول روم السيرفرات بقى بتاعتنا اللي هي شغل مايكروسوفت، اللي هي السيرفرات. تمام. طبعا الكنترول روم بتبقى كهرباء واصله على طول 24 ساعه، بنقومها على بطاريات او جنريتور او الكلام ده، وبيبقى التكييف شغال فيها طول 24 ساعه عشان تبريد الاجهزه دي. تمام. يبقى ده الديستريبيوشن، وده الراوتر، ودي السيرفرات. اما السويتشات الاكسس اهي. طيب ده كده شكل الكابينه او الراك اللي موجود فين؟ في الكنترول روم. طيب والسويتشات الاكسس نحطها كده في قسم الاي تي او السيلز كده وخلاص؟ لا، بنشتري لها كابينه، بس كابينه صغيره اهي. دي كابينه بس كابينه صغيره. حلو. والكابينه دي محطوط فيها ايه؟ محطوط فيها السويتش الاكسس، ومحطوط معاه حاجه اسمها باتش بانل. ايه موضوع الباتش بانل ده؟ ده كده الباتش بانل، وده السويتش الاكسس. تمام. بنجمع بقى الاجهزه عندي، بحط في الجدران بتاعه الاوضه. يعني ما باخدش كابل من جهاز الكمبيوتر واوصله للسويتش مباشره، لا، باخد كابل قصير من جهاز الكمبيوتر اهو لحد ايه؟ السوكت. ايه السوكت ده؟ اللي هي النقط اللي موجوده في الحيطه، النقط اللي موجوده في الحيطه. تمام. وعلى النقط دي اوصل طبعا، اوصل جهاز كمبيوتر، اوصل اي حاجه. فبنجيب كابل قصير بالكتير 5 متر، واصل من جهاز الكمبيوتر لحد مين؟ لحد النقطه اللي في الحيطه. تمام. وبعدين من النقطه اللي في الحيطه نمشي كابل بقى في الحيطه، سواء على ضغط او على مواسير معدنيه او اي نوع من المواسير زي مواسير الميه، نمشي فيها الكابلات ورا الحيطه بتاعتنا، ورا الدهان بتاعنا، ونطلع الكلام ده يمشي فوق السقف اللي هو الجيبسون بورد اللي هو السقف ده. فتمشي الكابلات في انابيب لحد ما توصل لمين؟ للباتش بانل، مش للسويتش.
توصل للباتش بانل. حلو. ده جهاز بنجمع عليه الكابلات، تلاقي الكابلات واصله فيه من ورا اهو، شايفه ده ظهر الباتش بانل، الكابلات متصله بظهر الباتش بانل. حلو. وبعدين ابدا بقى اخد الكابلات من الباتش بانل اوصلها للسويتش، كابل قصير كده 1 متر ولا حاجه. تمام. يبقى انا كده دلوقتي السويتش ده اهو موجود معاه حاجه اسمها باتش بانل، دي الباتش بانل. حلو. كل جهاز كمبيوتر بيتوصل بنقطة على الحيطة، اسمها ايه النقطة دي؟ سوكت. وتاخد بقى من السوكت توصل للباتش بانل. تمام. وبعدين كل الكابلات بقت عندك متصلة بالباتش بانل، اخد من الباتش بانل للسويتش. طب السؤال اللي بيطرح نفسه، ليه ما اخدش من جهاز الكمبيوتر للسويتش على طول؟ لا، جهاز الكمبيوتر ده جهاز متحرك. متحرك يعني ايه؟ يعني ممكن فجأة تلاقيني اروح شايل السويتش. على فكرة مفيش قدامك جهاز كمبيوتر يعني. تمام؟ لا، في اللي جنبك ده على طول. تمام؟ فايه؟ جهاز الكمبيوتر ده جهاز متحرك، يعني انا فرضا بنقل الجهاز ومش واخد بالي ان كابل الشبكة متوصل، فممكن كابل الشبكة يتشد فيروح مقطوع، يحصل قطع فيه. طب القطع ده بقى يبقى فين؟ هتضطر تمشي ورا الكابل اللي هو طالع من جهازك وماشي فوق السقف لحد الايه السويتش. فلو كابل واحد اتقطع موال، فالاحسن ايه؟ ان انا ما اوصلش السويتش بجهاز الكمبيوتر على طول. امال تعمل ايه؟ توصل جهاز الكمبيوتر بكابل قصير لحد النقطه اللي على الحيطه، بحيث ايه؟ لو الكابل اتقطع، اللي اتقطع الكابل 5 متر، الكابل الصغير اللي واصل من الكمبيوتر للنقطه خلاص مصلحه. تمام. لكن بقى من السوكت لحد الباتش بانل جزء ثابت، لا الباتش بانل هيتحرك ولا السوكت هيتحرك، فمش هضطر اهد واعمل تاني عشان اوصل للقطع. تمام. طب ليه ما نوصلش من السوكت للسويتش على طول؟ ليه الباتش بانل؟ لان السويتش برضه جهاز متحرك، ممكن احرك السويتش اجيب سويتش تاني، كابل يتشد يتقطع. لكن الباتش بانل ما فيهوش مواصفات جديده، باتش بانل جهاز ثابت بيركب وخلاص، تاخد من البورت بتاعته تودي لمين؟ للسويتش. فعشان كده بنثبت الكونكشن ما بين مين ومين؟ ما بين الباتش بانل وما بين السوكت. حلو. طبعا هتلاقوا الكلام ده في الكتاب اللي قلت لكم عليه اللي هو تمديد الكهرباء النحاسيه. لو حد منكم هيشتغل فريلانسر توصيل شبكات، يعني احيانا حد بيطلب مصنع او شركه او بتاع عايزين حد يعمل لنا شبكه، بتبقى اجرة ايدك عدد البوينتس اللي انت بتعملها. يعني ايه؟ تقول له انت عندك كام جهاز كمبيوتر هتوصلهم، عندك كام برينتر، عندك كام بتاع، مثلا 100. تمام. والنقطه بتبقى من 150 جنيه ل 100 جنيه ل 200 جنيه. تمام. فانت يبقى شغلك كله 100 نقطه في 150 جنيه مثلا، يبقى 15000 جنيه. تمام. ده شغلك من غير بقى الاجهزه والحاجات دي والقصه دي. يعني انت توصيلك في الشبكات بيعتمد على عدد النقط اللي انت هتوصلها. طب افرض انت رحت مكان فيه 10 اجهزه ولا حاجه، 10 اجهزه في 150 جنيه يبقى 1500 جنيه. ماشي. ده بيعتمد على عدد النقط، هتعمل له كام نقطه في الجدار، والنقط دي هتروح بقى نكلفه بقى جايب له ال10 نقط وجايب له باتش بانل وجايب له ايه الكابينه والسويتش وايه وتحسب له الحسبه بتاعته. تمام. فده بالنسبه لتوصيل الشبكات. حد عنده اي اسئله في النقطه دي؟ يعني باتش بانل دي 45 ولا توصيل؟ هو الكابل سامح الله الكابل الباتش بانل من ظهره بيتحط فيه كابلات عن طريق ايه؟ ان الكابلات بتتسكن جواه زي السنترالات كده. تمام. انت كده تروح
بالالوان اهي زي ما انت شايف، ابيض برتقاني برتقاني الكلام ده. وبعدين بتجيب كابل بقى ار جي 45 من قدام لار جي 45 هنا، ده كابل صغير متر ولا حاجه، وتروح بقى مجمعهم مرتبهم بالمنظر ده على اساس يبقى ايه شكل جميل. وصلت الفكره؟ تمام. السويتش فانكشن بقى، وظائف السويتش خدناها قبل كده. ثواني. تمام. هنا بقى دلوقتي اللي هي ايه وظائف السويتش. احنا اتفقنا ان السويتش عندها بيعمل 3 وظائف: ليرن وفورورد ولوب افويدنس. الليرن ان هو بيتعلم السورس ماك عشان ايه؟ يوجه الرساله بتاعتي عشان يبني الماك ادرس تيبل. كل رساله جايه له يبص على السورس ماك عشان يبني الماك ادرس تيبل. لو نشوف كده سويتش اول وظيفه للسويتش اللي هي وظيفه الليرن. اتفقنا ان السويتش بيبص على السورس ماك عشان يعمل بيلد للماك ادرس تيبل. دي اول وظيفه وخدناها قبل كده. تاني حاجه يعمل لي فلودنج او فوروردنج. فلودنج او فوروردنج بناء على مين؟ على الديستنيشن ماك. الديستنيشن ماك موجود in MAC address table، هيعمل لي عملية ايه؟ forwarding. لكن لو ال destination MAC not in MAC address table هيعمل لي flooding. فلودنج يعني ايه؟ يبعت الرساله لجميع الانترفيسز اللي عنده ما عدا الانترفيس اللي استلم منها الرساله. يعني انت الرساله جايه لك على فاست 0 على 1، تمام؟ وانت بصيت على الديستنيشن ماك لقيته مش موجود عندك في الماك ادرس تيبل، فيروح باعت الرساله لجميع الانترفيسز التانيه ما عدا فاست 0 على 1 لانه هو استلمها من فاست 0 على 1، تمام؟ لكن الفوروردنج يبعت الرسالة للجهاز اللي صاحبها على طول لأن الديستنيشن ماك كان موجود في الماك ادرس تيبل. تالت وظيفة بيعملها السويتش لوب افويدنس، بيتجنب حدوث اللوب. واتفقنا ان انا عندي في الشبكة ممكن يحصل لوب، وقلنا اللوب ده هيحصل ليه؟ لما تقفل الشبكة بتاعت السويتشات بتاعتك، تبقى السويتشات بتاعتك متوصلة في شكل حلقة أو دايرة، فبالتالي هيحصل سويتشنج لوب. نتيجة السويتشنج لوب ده ايه اللي هيحصل؟ إن الرسائل هتقعد تلف تلف تلف، وكل مدى هتلاقيها تقعد تزيد فهتوقع لي الشبكة بتاعتي. زائد إن الماك ادرس تيبل كل شوية هتتغير المكونات الموجودة فيه، الداتا اللي موجودة فيه، فبالتالي هيعمل لي ايه؟ مشكلة في الشبكة بتاعتي، فالشبكة هتقع. واتكلمنا في السيشن اللي قبل اللي فاتت على الراوتنج لوب، وقلنا الراوتنج لوب ده بيحصل ما بين الراوترات، تلاقي الرسالة قاعدة بتلف برضه وراحة جاية كده. قلنا مين أكتر تأثيرا على الشبكة؟ السويتشنج لوب ولا الراوتنج؟ السويتشنج. ليه؟ لأن السويتشنج بيفضل مستمر لحد ما الشبكة تقع. لكن الراوتنج في عندي حاجة اسمها تي تي ال او تايم تو ليف، دي بدايتها 255 وكل ما عندي على راوتر بتقل بواحد، تمام؟ واتفقنا ان لما التي تي ال بتوصل لصفر اللوب بيخلص لان الرسالة بيحصل لها دروب. فالراوتنج لوب بينتهي بانتهاء التي تي ال، لكن السويتشنج لوب بينتهي بانتهاء او بوقوع الشبكة. الاس تي بي بقى بروتوكول الاس تي بي ده بروتوكول موجود في جميع السويتشات سواء سيسكو او نون سيسكو، يعني لانها لما هنيجي ندرسه
هنلاقيه موجود في سويتشات سيسكو انواع معينه، وفي سويتشات بقى هواوي والجينيفر والحاجات دي انواع تانية. تمام. ما هو افرضي السويتش بتاعك ما بيدعمش السباننج تري، او السويتش بتاعك السباننج تري معمول له ديسيبل فيه. هناخدها قدام. لسه هندرسها قدام. هو شغال باي ديفولت. تمام. فايه؟ فبيمنع حدوث اللوب عن طريق بروتوكول اسمه STB سباننج تري بروتوكول. بيمنع اللوب عن طريق ان بيعمل بلوك لانترفيس معين. تمام. بيعمل بلوك لانترفيس معين. حد عنده اسئله لحد دلوقتي؟ خدنا بقى انواع الفوروردنج. كان في 3 انواع فوروردنج مود، وكنت طلبت منكم تاسك للموضوع ده. تعالوا نشوف. forwarding modes. انواع الفوروردنج او طرق الفوروردنج. عندي 3 انواع من انواع الفوروردنج. تمام. اول نوع بنسميه ايه؟ كات ثرو. النوع الثاني اسمه ستور اند فورورد. النوع الثالث اسمه فراجمنت فري. ايه الفرق ما بين الانواع دي؟ يعني تخيل ان انت عندك بي سي واحد متصل بسويتش، متصل بسويتش تاني، متصل ببي سي 2. حلو. ده السويتش الاولاني وده السويتش التاني. ماشي. الرسالة طالعة من بي سي واحد رايحة لبي سي 2. ماشي. فالرسالة ده شكل الفريم بتاعها. سورس ماك بي سي واحد، وديستنيشن ماك بي سي 2، ودي ايه؟ الداتا. وهنا دلوقتي يحط في نهاية الرسالة حاجة اسمها FCS فريم تشيك سيكونس. فريم تشيك سيكونس او بنقول عليها تشيك سم. ايه موضوع التشيك سم او التشيك سيكونس؟ بعمل عملية حسابية على الداتا اسمها ايه العملية دي؟ هاشنج. واحط نتيجة العملية دي فين؟ في الاف سي اس. فمثلا نتيجة العملية طلعت كام؟ 50. حلو. رحت باعت الرسالة دي لمين؟ للسويتش الاولاني. لو السويتش الاولاني شغال بطريقة كات ثرو. كات ثرو دي معناها ايه؟ لما يجي لك رسالة خد السورس ماك حطه في الماك ادرس تيبل، وبص على الديستنيشن ماك وابعت الرسالة على طول. ما بيعملش تشيك على الرسالة. يبقى كات ثرو نو ايرور تشيك. ما بيعملش تشيك على الاخطاء في الرسالة، يروح عامل لها فورورد على طول على الديستنيشن ماك. تمام؟ ما بيتأكدش هل الرسالة دي سليمة ولا فيها مشكلة. حلو. فراح بعت الرسالة من سويتش واحد لسويتش 2، وفرضا سويتش 2 برضه نفس القصة كات ثرو. فايه اللي حصل؟ راح بعت الرسالة على طول لبي سي 2. طب فرضا بقى لما الرسالة وصلت لبي سي 2 اهي، ادي الرسالة جايه له، دي الفريم بتاعتنا اللي موجود في اخرها 50. راح جاي راح عامل عليها برضو الهاشنج. لقى الهاشنج لا يساوي 50، يعني القيمة اللي طلعت له مش زي القيمة بتاعت الاف سي اس. فبي سي 2 هيعمل ايه؟ هيرفض الرسالة. بي سي 2 هيعمل ايه؟ هيرفض الرسالة. يبقى شوف الرسالة مشيت عدت على السويتش الاولاني، وعدت بين السويتشات، وعدت على السويتش التاني، وعدت هنا في الكابل لحد ما اترفضت عند مين؟ عند بي سي 2. طب مش كان من باب اولى لو سويتش واحد عمل عليها الاختبار ولقى الاف سي اس فيها مشكله كان يرفضها؟ بس ايه؟ الكات ثرو ميزته ان هو سريع، بس عيبه ايه؟ ما فيهوش سكيورتي، يعني الرساله يبقى فيها مشاكل ويوديها برضه.
تمام. يبقى الكات ثرو ميزته ان هو فاست بس ما بيعمليش ايرور تشيك. طيب النوع التاني بقى اسمه ستور اند فورورد. ايه موضوع ستور اند فورورد؟ عندي داخل السويتشات حاجه اسمها بفر. عندي داخل السويتشات حاجه اسمها بفر. فدلوقتي اي رساله تجيلي اروح مدخلها جوه البفر وبعدين اعمل عليها التشيك. لو لقيت الاف سي اس مظبوط اعديها، لو لقيت الاف سي اس غلط اعمل لها دروب. فلو غلط عملت لها دروب يبقى بالتالي ايه اللي حصل؟ ما بعتهاش للسويتش التاني ولا بعتها لبي سي 2 ولا اي حاجه. يبقى رساله كان فيها مشكله، بدل ما تمشي المسافه دي كلها وبي سي 2 يرفضها، لا انا رفضتها من البدايه. يبقى كده انا وفرت ايه؟ باندويتس. طب هو بي سي 2 هيطلبها ازاي؟ عادي لما يجي يجمع بقى في الترانسبورت لاير لو لقى رساله ناقصه هيطلب اعاده ارسالها زي ما خدنا اللي هو يعمل كوريكت الايرور، يصلح الغلط. بس ميزه الستور اند فورورد اللي هو ستور مسج inside buffer and check for error. يعمل لها تشيك على الايرور، لو سليمه نعديها، لو مش سليمه نعمل لها دروب. حلو. ده عيبه ان هو ايه؟ سلو، بطيء، بس ميزته ايه بقى؟ ان هو سكيور، امن، لان مفيش رساله بتوصل لبي سي 2 الا لما تكون سليمه. طب هو بي سي 2 لما توصل له الرساله هيعمل عليها تشيك تاني، ايه المشكله؟ بس كده يبقى الرساله اللي راحت له رساله سليمه. يبقى الكات ثرو اي رساله بتجيله بيروح باعتها على طول للديستنيشن، ما بيعملش عليها تشيك. سريع، بس عيبه ايه؟ لو الرساله فيها خطا هتمشي مسافه طويله وبعد كده هترفض. لكن الستور اند فورورد ايه؟ بيعمل تشيك عليه. تمام؟ ها؟ بفر مساحه تخزينيه موجوده في الرام بتاع السويتش، في الرام، بحيث ايه؟ يعني لما السويتش هيتقفل هتلاقي كل اللي في البفر اتمسح يعني. تمبري، مجرد بس ما يجيلي رساله بدخلها في البفر اعمل عليها تشيك وبعد كده ايه؟ خلاص. لان الرساله بتوصل لي بيت باي بيت. تمام؟ فانا لازم اخزنها في مكان. تمام؟ فبخزنها في البفر على اساس ايه؟ ابدا اعمل عليها التشيك بتاعي. طيب في بقى النوع الثالث اسمه فراجمنت فري. ايه موضوع الفراجمنت فري ده؟ ده عندي نوع من انواع الفريمز اسمها رونكس فريمز. رونكس فريمز. ايه الرونكس فريمز دي؟ يعني تخيل ان انت عندك فريم واحد قابلت فريم 2، حصل تصادم ما بين فريم واحد وفريم 2. ايه اللي حصل نتيجة الكوليجن ده اهو؟ الفريم بتبقى حجمها صغير، بتبقى فريم اسمها رونكس فريم. الرونكس فريم ده ايه؟ بيبقى حجمها اقل من او يساوي 64 بايت، بتبقى حاجة صغيرة اوي. 64 بايت يعني فريم عاملة حادثة، زي كده لما عربيتين يعملوا حادثة تلاقي واحدة يتشال منها الاكسدام، واحدة يتشال منها الكبوت، واحدة يتشال منها الشنطة. فدي تبقى ايه؟ فريم عاملة حادثة، اسمها ايه؟ رونكس فريم. بيبقى حجمها قد ايه؟ اقل من او يساوي 64 بايت. قال لا طب وهي الفريم كلها حجمها كام؟ لا الفريم كلها تقريبا 1500 بايت. ولاحظ الاف سي اس ده ايه؟ موجوده في اخر 4 بايت. يعني الرونكس فريم اساسا ما فيهاش اف سي اس، لان الفريم كلها 1500 بايت والاف سي اس في اخر 4 بايت موجودين فيها. فتخيل بقى ان الفريم لما عملت حادثه بقت اول 64 بايت بس، يعني الاف سي اس طارت اصلا. طب ما الرساله اللي هي رونكس فريم دي لما توصل لبي سي 2 كده هيعمل لها دروب.
لان ما فيهاش اف سي اس لانها مساحتها صغيره. قال لك لا، احنا دلوقتي في الفراجمنت فري. يعني ايه فراجمنت؟ تجزئه. فبيقول لك ايه، انا ادور على اي فريم نوعها رونز فريم، اي فريم نوعها رونز فريم، اي فريم ناتجه من تصادم. لو لقيت الفريم اقل من او يساوي 64 بايت بس، يبقى الفريم دي عامله حادثه، فانا كده كده اعمل لها دروب. يبقى الفراجمنت فري بيعمل لي دروب للرونز فريمز only، بيعمل لي دروب للرونز فريمز only. تمام. طب افرض الفريم مش عامله حادثه 1500 بايت بس الاف سي اس بتاعها مش مظبوط، لا هيعديه. طب هي فيها ايرور، لا يبقى بي سي 2 بقى ايرور فوق. فاهمين ازاي؟ لا، ما هو بي سي 2 كده كده اي رساله تجيله يبص على الهاشنج وبعد كده يبدا يتاكد هل سليمه ولا لا. قال لا، طب ما هو الرونز فريم ده فاتني في ايه، او الفراجمنت فري ده قال لك لو في فريمز ناتجه من تصادم نسرع العمليه شويه. يبقى انت عندك 3 انواع من انواع الفوروردنج. اول نوع كات ثرو، ده اي رساله تجيله يبص على الديستنيشن ماب، يروح موجهها على طول للديستنيشن ولا يعمل تشيك ولا حاجه. طب ستور اند فورورد، لا اي رساله تجيله يدخلها عنده في البفر ويعمل عليها تشيك ويتاكد ان قيمتها نفس اللي مكتوب في الاف سي اس، وبعد كده يعمل لها فورورد لو سليمه، ولو مش سليمه يعمل لها دروب. طب الفراجمنت فري، اي رساله معمول لها تصادم رونز فريم يروح عامل لها ايه، دروب. بيبص على اول 64 بايت. لا، بيبص عليها هل هي حجمها 64 بايت فاقل، يبقى دي ناتجه من تصادم يعمل لها دروب. اكبر من 64 بايت يعمل لها ايه، فوروردنج زي الكات ثرو، يعمل لها فوروردنج زي الكات ثرو، ما يعملش عليها تشيك ولا حاجه. تمام. لو فيها ايرور بقى بي سي 2 هو اللي يبقى يكتشفه، بس يبقى كده نظفت الشبكه من الفريمز اللي عامله حادثه، عشان كده بنسميه فراجمنت فري، ان انا نظفت الشبكه خليتها فري من ايه، اي تجزئه. الموضوع ده عامل زي ايه، اللي هو مأمور الجمارك اللي موجود في المطار. في عندك 3 انواع من مأمور الجمارك. في واحد اي حد جاي يقول له نورت مصر عدي، نورت مصر عدي، نورت مصر عدي، ولا يفتش ولا اي حاجه. ده ميزته ايه، ان هو ايه، سريع، بس ممنوعات كتيره بتعدي. تمام. احنا اساسا بنبقى جايين من السفر معانا الشنط، فنبص كده لمأمور الجمارك تلاقي واحد قدامه طابور طويل، ده قاعد بيفتش الناس، واحد ايه مبتسم والناس بتعدي، فده نروح بقى رايحين له كده، تروح جاي كده عامل العربيه بتاعت المطار كده وتروح رايح له على طول. لكن التاني ده يقرفك. فاهم ازاي؟ التانية بقى عبارة عن ايه، اللي هو ستور اند فورورد. ده بقى ده مفيش شنطة تعدي من ايدي، اي شنطة تيجي يفتح لي الشنطة دي ووريني ويفتش ويشوف وبتاع، ومعاك اجهزة كهربائية ولا لا، وان انت قلت له ما معاكش يروح برضه مدور. فاهم ازاي؟ فده ايه، ده ميزته مفيش مخالفة هتعدي من تحت ايده، بس عيبه ايه، بطئ العملية. في بقى النوع التالت ده شغال بطريقة الاشتباك، يعني يشوفك كده عرقان كده ولا حاجة متلجلج يفتح لي دي. تمام. لكن عادي عادي يعني مفيش مشكلة. فاهم ازاي؟ فده برضه نفس الفكرة. انت دلوقتي في سويتش كات ثرو عدي اي رسالة، في سويتش تاني لا ستور اند فورورد ما يعديش اي رسالة غير لما يعمل تشيك عليها. في بقى اللي هو الفراجمنت فري بيبص على اول 64 بايت بس. هل ال 64 بايت دول ده حجم الرسالة بس، فدي معناها ان دي رسالة مش كاملة، رسالة ناتجة من تصادم فيروح عامل لها دروب. لكن اكبر من كده تبقى رسالة كاملة. لو في رسالة ناتجة من تصادم وانا عايزها برضه لا ما ينفعش، خلاص لازم يعاد رسالة تاني. انت عارف لما بيحصل تصادم لازم الرسالة يتم ارسالها تاني، زي موضوع السيجما سي دي لو تفتكر،
يستنى مثلا وقت عشوائي ويبدا يبعت. واحنا قلنا امتى يحصل في السويتش تصادم؟ لو البورتات بتاعته شغاله هاف لو البورتات بتاعته شغاله هاف. طيب دلوقتي ايه نوع الديفولت في دول؟ يعني انا لو ما عملتش كونفيجريشن للسويتش ايه نوع الديفولت؟ الديفولت ستور اند فورورد. يبقى الديفولت اللي في السويتشات بتاعتنا ستور اند فورورد. تمام؟ ممكن انت تغير المود تعمله كات ثرو او فراجمنت فري عادي عن طريق الكونفيجريشن. في بقى نوع تاني اسمه ادابتيف مود. ايه نوع الادابتيف مود ده؟ الادابتيف مود بدل ما انت تغير المود ستاتيك بالاوامر، لا الادابتيف مود ان انت تغير المود تلقائي. يعني ايه؟ هو السويتش يختار المود المناسب لشبكتي. ازاي الكلام ده؟ انا دلوقتي السويتش بتاعي لو انا حطيته في وضعيه الادابتيف مود هيشتغل ستور اند فورورد لمده معينه لمده يوم مثلا. ستور اند فورورد اي رساله تجيله يروح مدخلها في البفر وعامل تشيك عليها. لو هو اكتشف ان جميع الرسائل اللي بتجيله ما فيهاش ايرور هيروح محول نفسه لكات ثرو على طول. يبقى الادابتيف مود السويتش هو اللي بيختار المود المناسب ليه. يعتبر كويس. هو لقى ان الشبكه بتاعتك ستيبل فيروح محول نفسه لكات ثرو. طب افرض لقى في اخطاء يروح مزود يوم تاني فيقعد يزود المده. طب افرض لقى الاخطاء من النوع ان الفريم بتبقى ايه؟ رونت فريم، يعني فريمز مجزأة فيحول نفسه فراجمنت فري. يعني الادابتيف مود ما بتختارش النوع ستاتيك، هو اللي بيختار النوع. اوتوماتيك. تمام؟ في صعوبة في الكلام ده؟ يبقى دي فكرة الفريمز اللي موجودة عندي. تمام؟ واتكلمنا عن الكات ثرو والستور اند فورورد والفراجمنت فري، وقلنا النوع الديفولت الستور اند فورورد. ممكن انا اغير النوع بنفسي او اعمل ايه؟ اخليه يشتغل مثلا في الادابتيف مود وهو يختار النوع المناسب. ماشي كده دي كمان خلاص. نوقف الريكورد ده ونفتح ملف تاني. هنا طبعا اهي الانواع